نذكروا التيران رقم 1 طلوع أكاديمية بورافيسكي، التيران رقم 2 مهدية بن التيران رقم 3 رقم 4 لا فابريكا دي. يلا ربي نحسب الملاعب تاعنا. انتوما شكون؟ كبوره. اي باك l'équipe تاعكم حلوة يحفظكم. زوج جمعيات والمسؤول عن الملعب، بالله الاولياء حتى واحد ما يدخل الملعب، جميع الاولياء خارج الملعب. يبارك فيك. يعطيكم الصحة يا شيخ، بارك الله فيكم. احمد l'équipe يلا، اللي يلعبوا يلعبوا واللي ما يلعبوش ان شاء الله نقعدوا نشدوا بلاصة زينة. خاوتي يعطيكم الصحة، صلوا عليه. مباراة اليوم 20 دقيقة، كل شوط اليوم 10 دقائق. هيا جالاكسي تاعنا هذو هما اللي يلعبوا. هيا les jeunes زيروا لوحديكم. ها حاضرين حاضرين يلا حاضرين، نربحوا نربحوا. هيا 1 2 3 جالاكسي جالاكسي. الجزائر تعيش وبعد تونس تعيش مع بعض. هيا حاضر واحد. الجزائر تونس، الجزائر تونس. صحيتو. هيا المهم هذو هما الصغار تاعنا اللي يلعبوا، ان شاء الله نجوزوا. هيا سيدي علي شوف فيهم بداو يشوفوا. حنا واقعين ولا؟ دوكا نسقسيو دوكا نسقسيو. هذو هما البامبيني اللي راح يلعبوا تاعنا مع تونس، drapeau الجزائري و drapeau العلم الجزائري والعلم التونسي. سلام، ربي يحفظ الجميع. المهم ولادنا حيلعبوا. وش من الفريق احمد اللي حيلعبوا لهم؟ دوك نخرجوا حنايا. هادو خاوتنا تالنت فوتبول اكاديمي. كاين منه ثاني زوج، كاين منا زوج، كاين منا زوج. الله يبارك ما شاء الله. تحية تونس، تحية الجزائر، وتحية فلسطين. اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. اخر توصيات الحكام للصغيرات قبل انطلاق البداية. صلوا عليه. المهم سجلنا، راح يبداو ان شاء الله. ربي يحفظ الجميع. ضربة الانطلاقة ونخرج من برا ونصور. صلوا عليه. الملعب رقم 1.